السلام عليكم. اليوم ندير فيديو. قررت طول نهار غادي ندير دو فيديو. نهار غادي ندير فوت درافت و كلاش رويال، ونهار غادي ندير سور هيرو و فيفا موبيل، ونهار واحد في السيمانه غادي نجربو شي جو اخر من غير هاد لي جو. صافي دابا اليوم غادي نديرو كلاش رويال. صافي انا وجدت 3 ديك، ها الاول، ها الثاني، ها الثالث. لا ديت في فوت بلاتي. خديتهم، قررت غندير هاد لي 3 ديك ونشوف شنو غادي يجي حسن. غادي نبداو في الديك الاول، نتمنى يكون شي ديك مزيان. لا يقدر يكون ديك مناسب بزاف، يعني يجي بلوك لو ميغوار. قولوا لي مبروك لو ميغوار. هادشي اللي ما تعجبنيش تيكونوا دايرين هكا. واحد شي شوفالي بيان سور باش نديفوندي رمو مزيان. ما بخي شير خاسرين. ندير شي شوفاشور دو توشون. انا لو ديك تاعي هو دوبل شوفاشور. حاول ندير زابيت ونعاود ندير زابيت. بان لي لو ديك الاول ما عجبنيش بزاف. تقول قراني عرفني غادي ندير البالو ويحطو غابون. والله يلا فخابي الله يرحم بات لما tu frappes quand je te dis tu frappes pas le ballon. غنديرو شي فو. ما قنعنيش بزاف هاد لو ديك، ولكن غادي نشوف. يلا شوف غنحط لا مومو، غادي نحط هادي، غادي نديرو دوبل زاب. لا جو في بروندر شير. شفت لو زاب ولاتي دير كلشي. غنحط شي دوبل. تقلين هاد لي جايه. الله اكبر. ولا لا ديت الاول ماشي ما حلوه، ولكن ماشي مشكل. نحاولوا نربحوا، نحاول احتمال بسيط اننا نربحوا. واخا زيد نديرو شوف ديتاشون. بدلت لي شي واعره. اسكت لا خسرت. ديك الاول ماشي هو داك. واش فيها ديك الاول ماشي كوم سي با تري بون ديك. الديك دو يفي 4.0 يعني اختار اون سير. ما عرفناش واش غادي يقد يربح الانستركتور. وي انا ديت لي تلعب به نورمالمون تيربح الانستركتور وي فاسيلمون. شنو هو المميزات تاع هاد لو ديك؟ انه برومييرمون تقدر دير فيه هاد لو كومبو. شوف انا دابا خاطرت باش ندير هاد لو كومبو. تخيل شوف. الله خسرت. الله خصني شي غوطيط. الله اكبر خصني غوطيط سربي. خسرت هداك عيان. نجربوا هذا.
هاد المره هاد لو جيون ديالك والله ما يدوز على طوغ د لانفير ما يدوش تاش اوه لو بري شوت دي سكوليتا 1 غندير ان سورسي شوت تايم فايبر ندير شارميت سكوليت لي بوتا او لا اعتقدت بلا ديفونس هاد احمر واحد في العالم تدير بول دو فو على تلك سكوليت جو سوي سيغ دابا يحط ليا لو جاي سوسيير معاه سكوليتا 1 عرفتك ني دو كارت بور جيري شوف لي سكوليت ils l'ont pris cher فايبر مبغيتش نضيع سي زير تاع لو فوت غير انا نحط لو فو هاي ياخذ لا طور الشطار فايبر انا نحط لي شي ارمي سكوليت الا حط لي دابا شي جايه ما عرفت نديرها حتى دابا شي برانس دابا يحط لي الجايه حط لي ما هنا تكي مع راسك تكي ولا عرفت معروف هذا معروف شنو عندي لي فاسيلمون نحط لي ارمي سكوليت ونحط لي شي فايبول ونحط لي سورسيير صافي جي تو جيري هاد لو ديك هو لي زوين بحال هاد لو ديك زوين لو ديك احسن ديك ربح صافي لو ديك هاد لو ديك تعجبني هاد لو ديك زوين il gère tout contre l'instructeur rué il gère tout le prince نحطو ليه armée squelette le géant نحطو ليه tour de l'enfer les gobelins lancent la sorcière et le sorcier لا دار لينا ما عرفت شنو دار لينا طوغا بومب نحطو ليه لو فودر يعني هاد لو ديك برافو عليك تستاهل ولاتي ماشي قوى من لو ديك ديالي باين لو ديك ديالي احسن في لو بيكاد تنرجع لو ديك ديالي ولاتي ما عرفتش قدر يخسر لو ديك ديالي سي با توجور لو ميور ديك تي حاجه تاع ديت لي بلو ميور ولاتي في نظري احسن ديك خليو لو ميغوار بدلو نخليو لو ميغوار نحطو لا سورسيير سلوزا نحطو لي فلوش مزيان هاد لو ديك حقيقة بغيت لي زيسبري د فو خصنا لو فوتر ما يمكنش نحيد لو فوتر صات ناس بلاش من لا سورسيير نحطو في لاصه لو فوتر صافي لو ديك مزيان جوبونس هاد لو ديك مزيان ايوا نهاية الفيديو ما تنساش دير لايك والسبسكرايب يلا بيس سلام.